هاي، النهاردة هنحل ال Part 3 revision. The budget for a school band was 8,000 in 2010. The budget decreased by 15%. دايما نحط خط تحت كلمة decreased هنا من 2010 ل 2011 and then increased by 22%. يبقى تاني خط تحت increased from 2011 ل 2012. Which of the following expressions represents the budget in dollars for the school band in 2012؟ طيب احنا مبدئيا عندنا ال actual amount اللي هو ال 8,000 هنحطهم الأول. أول كلمة قريناها هي decreased by 15%. decreased by 15% يعني 100 minus 15 over 100 يعني هيطلع 0.85. ده كان أول رقم. بعد كده في increased يعني 100 plus 22% يعني 1.22. فدي هنلاقيها number B. مديني 2 equations، واحدة linear والتانية quadratic equation، وبيقول لنا coordinates of the point. عايز ال coordinates بتاع ال meeting point ما بين ال quadratic equation وما بين ال linear equation equals القيمة دي، و y في نفس الوقت equals القيمة دي. يبقى ممكن نروح حاطين بدل ال y 7x plus 8 equals 2x squared plus 3x plus 3x minus 7x هتبقى minus 4x، وبعدين 2 minus 8 هتبقى negative 6 0. divide by 2 الموضوع ده هيبقى عندنا x squared minus 2x minus 3 equals 0. بعد كده هنعمل لهم factorizing، تبقى هنا x و x. النيجاتيف 3 دي ممكن تبقى 3 و 1 لأن الفرق ما بينهم هيديوكي النيجاتيف 2. هنا الساين بتاعتنا نيجاتيف، خلي النيجاتيف هي تحت النيجاتيف وجنبها الرقم الكبير اللي هو 3 1 equals 0. فبقى عندنا يا إما x equals 3 يا إما x equals negative 1. نبتدي نبص على الأجوبة اللي عندنا قبل ما نكمل. في عندنا هنا x equals 3 يبقى هي على طول automatically هتبقى دي. هنا في number 3 بيقول لنا given that 1 pound of coffee beans can make 40 cups of coffee, how many cups of coffee can be made from 20 ounces of coffee bean؟ اوكي، احنا تعودنا النوع ده من المسائل بنكتب هنا عندنا مثلا الويت وهنا بنكتب الكابس. اول حاجة كان عندنا 1 pound 1 خلينا نكتب جنبها علامة الباوند بتدينا 40 cups. هو بقى بيسألنا بيقول لنا how many cups can be made from 20 ounces. ما ينفعش يبقى عندنا الحاجة الايتم الواحد بنوعين من اليونتس، لازم نوحد اليونتس في الحالة دي. هيبقوا قد ايه من الباوند؟ ممكن نحول الاونسز على فكرة وممكن نحول الباوندز. اوكي، هو بيقول لنا ايه بقى؟ بيقول لنا ان ال1 باوند ده equal 16 ounces. يبقى على طول هنا نكتب بدل 1 باوند ممكن نكتب 16 ounces. فبقت العملية عندنا بيس اهي. نعمل بقى cross multiplying، هيبقى 40 multiplied by 20 divided by 16. دي هتدينا على طول number C. هنا number 4 بيقول لنا what is 10% of 45. يعني what is 10% ممكن بنكتبها كده of 45 هتبقى 4.5. هنا بيقول لنا of a circle in the xy plane what is the center of the circle. هو عايز يعرف السنتر بتاع السيركل. هنعمل ايه لما بنلاقي الايكويشن بالمنظر ده؟ بنعمل completing of squares عشان نحطها في الستاندرد فورم. اوكي، يبقى عندنا هنا هو x squared minus 2x، نسيب مسافة كده ونروح كاتبين هنا plus y squared ونستنى بقى. طيب احنا عايزين نعمل completing للسكوير. هنعمل ايه؟ هنهفهف ونسكر. يعني ال2 دي نصها هيبقى 1 1 squared equals 1
ده دايما بيكون بالبلس. يبقى خلصنا الجزء ده، حط تحته خط كده عشان ما نتلخبطش. الواي سكوير دي مفيش جنبها حاجة، يبقى دي كأن بقيتها equal 0. كل ده equals 10. مادام انا زودت هنا 1 يبقى لازم ازود هنا 1. بعد كده اهو هيبقى عندنا الايكويشن بتاعتنا هتبقى لطيفة اهي. الجزء الاولاني ده هيبقى x minus 1 all squared plus y plus 0 all squared اللي هي y squared equals 11. تمام. طيب السنتر هيبقى الاكس بتاعه، الاكس كوردينيت بتاعته هتبقى هي الرقم ده بس بنغير الساين، هيبقى 1. وهنا اللي مزنوق مع الواي مفيش حاجة تبقى 0. في الحالة دي هيبقى نمبر C. Number 6. Laura can read 2 pages of her favorite book in 75 seconds. If she reads at the same rate, which of the following is closest to the number of pages she can read in 1 hour? طيب أول حاجة هنكتبها الpages والtime. هي بتقدر تقرأ 2 pages in 75 seconds. لازم نكتب اليونت جنبها. هو بيسألنا في 1 hour هو ممكن تقرأ قد ايه؟ طيب هنا قايل لنا 1، ما ينفعش يبقى عندنا هنا second وhour، لازم الاتنين يبقوا نفس اليونت. فال1 hour دي هنعملها 1 times 60 عشان نحولها لمينتس times 60 تاني عشان نحولها لسكندز، فدي بقت 3600 سكند. هتساوي ايه؟ فبقت المسألة بتاعتنا اهي واضحة. احنا بنبص على الجزء ده وعلى السطر ده، عايزين نجيب الكويستشن مارك دي اللي هي number of pages، هنغطيها كده وهيبقى اللي حواليها multiplied by each other، هيبقى 2 multiplied by 3600 divided by 75 اللي هي C. طيب number 7. في أسامي بلاد وفي السياح اللي زاروا البلاد على مر السنين دي. طالب منا ايه بقى؟ which of the following best approximates the increase from 2012 to 2013 in the number of international tourists visiting Thailand. يبقى احنا هنبص اول حاجة على تايلاند. هو عايز النمبر دي، الانكريس ما بين النمبر دي والنمبر دي. يبقى بنعمل ايه؟ بنعمل الرول بتاع الانكريس اللي هو الاولاني اللي هو 22,354,000 minus 26,547,000 divided by the actual اللي هو قبل الانكريس اللي هو 22,000,000، وعشان نجيبه بالبرسنت نعمل ده times 100 هيطلع لنا 18.75%. فأقرب واحدة ليها هنا هتكون 19 اللي هي B. هنا في number 8 يقول لي the equation above defines a circle in the xy coordinate plane. What is the length of the circle's radius? احنا لما بنشوف الايكويشن بالطريقة دي دايما بنحولها للستاندرد فورم بتاع السيركل. عندنا هنا هنجمع الاكسات مع بعض، يبقى x squared minus 6x plus y squared، نسيب مسافة كده، plus y squared minus 8y، ونسيب مسافة تاني ونكتب equals negative 16 اللي هو مديهالي. بعد كده هنمسك الجزء ده divided by 2 هيبقى 3، وهنعمل 3 squared هتبقى plus 9، وهنا negative 8 divided by 2 هتبقى negative 4، negative 4 squared هتبقى plus 16. احنا زودنا هنا 9 و 16، هنروح مزودينهم الناحية التانية برضه plus 16 plus 9، فهيبقى negative 16 positive 16 هيروحوا، هيفضل لنا 9. طيب ال 9 دي كانت r squared، اوكي؟ يبقى احنا لو عايزين ال r بس هتبقى ال square root of 9 which is 3. Number 9. A store brand cereal has 40% fewer calories than does the name brand cereal.
The name brand cereal has 150 calories per serving. How many calories per serving does the store brand have? Name brand cereal هنسميها N مثلا. هو بيقول ودي هنسميها S. هو بيقول لنا إن ال S دي اللي هي الستور براند سيريال عندها 40% fewer، يعني هتبقى النيم براند اللي هي التانية 40% fewer، يعني 100 minus 40% which is 0.60. دي اللي هي الستور براند. طيب هو مديني ان النيم براند دي equals 150، يبقى 150 multiplied by 0.60 which is equal to 90 calories. Number 10. A customer paid $53 for a jacket after a 6% sales tax was added. What was the price of the jacket before the sales tax was added? خلينا نسمي السعر بتاع الجاكيت الأصلي J. هو دفع كام في الآخر بعد ما اشتراها؟ يعني وهو بيدفع الفلوس دفع المبلغ ده مش سعرها الأصلي. فهو كان سعرها الأصلي متضاف له sales tax، دي كانت 6%. مادام ال 6% دي اتضافت يبقى هنعمل multiplied by 100 plus 6% which is 1.06 ال $53 اللي هو دفعه. يبقى احنا عايزين نعرف الجي. هنعمل J equals 53 divided by 1.06 على الكالكوليتر، ده هيطلع علينا كانت $50 الأول. Number 11. If a circle has a radius of 12 units, what is the measure in degrees of the central angle that subtends an arc with a length of 8 pi؟ يعني عندنا circle، الcircle دي عندها radius 12 units. اوكي، والارك اللي عاملاها الانجل دي اللي هي دي قصده دي equals 8 باي. هو بيقول لنا عايز الميجر بتاع الانجل ان ديجريز. اوكي، دي بنعملها بالبروبورشناليتي. عندنا دي جزء من السنترال انجل الكبيره بتاعت السيركل كلها، فهنحط الجزء اللي احنا عايزين نطلعه ده على السنترال انجل الكبيره اللي هي 360 degrees، وهنسويها ب ده جزء من السيركمفرنس بتاع السيركل كلها، يعني دي 8 باي over السيركمفرنس بتاع السيركل باي في ار. ار هنا هو مديها لي ب 12. الكلام ده الاكس هنا equal to 120 degrees. Number 12. What is the value of x in the right triangle shown? اوكي، هو عايز يعرف هنا السايد ده ما هو الا الهايبوتنس، فالهايبوتنس سكوير لو طبقنا البايثاغوريان ثيورم equals 2 squared plus square root of 21 squared، فالاكس بس equals السكوير روت بتاع 4 plus 21 which is equal to the square root of 25 which is equal to 5. Number 13. In the figure above, the circle centered at B has a diameter of 10 units. لو الdiameter كلها 10 units يبقى radius equals 5. If the area of the smaller sector ABC, which is this, between 24 and 25 units، دي ما بين ممكن يكون أي رقم في النص 24.1.2. وبعدين what is one possible value، يعني هو في possible values كتير، هو عايز واحدة منهم of the measure in degrees rounded to the nearest degree of angle ABC. فأنا هفترض كده إن الاريا دي equals 24.5 عشان نبقى في السيف سايد كده. فإحنا عارفين إن دي جزء من الاريا بتاعت الهول سيركل، فهنحطها الأول 5 over الاريا بتاعت الهول سيركل اللي هي باي r squared. r هنا هي 5 و r squared هتبقى في 25 equals ايه بقى الانجل اللي هو عايزها
اللي هي اكس، خلينا نسميها اكس اوفر الانجل بتاعت السنتر بتاع السيركل كلها اللي هي 360. احنا لما نلاحظ دايما البروبورشناليتي دي بتحللنا، يعني نقدر نقول اغلبية المسائل بتاعت السيركل. هنا ان الاكس بتساوي 112 degrees. Number 14. The circle above has center B and a radius of 6. The radius ده equals 6. What is the length of arc AC? هي الانجل اللي في السنتر دي equals 40. هنحط 40 على 160. ده equals ايه بقى؟ الارك اللي احنا عايزينه ده اللي هو arc AC خلينا نسميه X على الcircumference بتاع السيركل اللي هو 2 pi times 6. الX دي equals 4 over 3 باي. ناخد بالنا ان الاجوبة كلها فيها باي، فاحنا بنحسب الجزء اللي هو فيه الفراكشن وبنخليه فراكشن مش بنحوله لديسيمال، وبنخلي الباي زي ما هي. Number 15. Number 15. Tires are tested by sampling 24 tires from each batch of 600 if 87.5% of the tires in a sample pass inspection. How many tires in the batch would most likely pass inspection? 0.5%. percent على طول بنحطها على 100 of يعني multiply of ال 600 tires هيديني كام؟ هيديني لو عملناها بالكالكوليتر هتديني 520. Number 16. At Big Bob Tackle Shop, approximately 12% of shoppers are club members and 8% of the shoppers are premium members. يعني عندنا نوعين من الممبرز. خلينا نسمي الكلاب members دول C والبريميوم members دول P. فعندنا 12% من العدد اللي هو X العدد الكلي بتاع الشوبرز دول عبارة عن club members، وعندنا 8% من الشوبرز من العدد الكلي بتاع اللي بيشتروا من المحل ده are premium. If there is no overlap between the club and the premium members and there were a total of 730 purchases made last week at Big Bob's, which of the following is most likely closest to the total number of club and premium members who made purchases last week? The purchases كلها are 730. هو عايز يعرف which of the following is most likely closest to the total number of club and premium members who made purchases last week. وعايز يعرف تقريبا التوتال بتاع الاتنين دول كان قد ايه اللي عملوا المشتريات. فاحنا هنعمل الاتش، هنعمل ال 12% اللي هي 0.12 plus ال 8% اللي هي 0.08 ونعملهم multiplied هما الاتنين عشان دي نسبة من المشتريين كلهم اللي هي multiplied by 730 وده هيديني التوتال بتاع الناس اللي اشتروا. اوكي طيب في الحالة دي التوتال بتاع الناس اللي اشتروا لما نعمل الكلام ده بالكالكوليتر هيطلع لنا 146 اللي هي number C. Number 17. People on the street are randomly selected and asked whether they prefer to use Mac or PCs. Which of the following comprised approximately 32% of the total group? ايه اللي بيدينا تقريبا 32% من التوتال جروب؟ يعني تحت هيبقى التوتال اللي هو 152 وهنفضل نجرب بقى. males who prefer Macs. الأول هنجرب الميلز who prefer Macs. ادي الميل وادي اللي prefer Macs هيبقى 48 الحاجة التانية females who prefer Macs دي
يعني قريبة قوي لل 32. برضو عشان نبقى مطمنين نجرب التانيين من الحسبة كده. هي number A. Number 18. The density of a gas is inversely proportional to its volume. Assuming that the mass of the gas is constant, a gas with a density of 0.50 kilograms per cubic meter has a volume of 4 cubic meters. What would the density of the gas be if it is filled with volume of 10 cubic meters? يبقى المعلومات اللي هو عندنا هي في density وفي volume. قايل لنا إن لما يكون عندنا 0.50 kilograms per cubic meter has a volume of 4 cubic meters. يبقى 4 meter. What would the density be لما يكون الفوليوم 10 number G. Number 19. In the circle above, radius OB has length. The measure of angle AOB, this angle, is equal to the measure of angle BOC. يعني these two angles are equal. And the length of arc ABC, this big arc, length equals 8 pi over 9. What is the measure in degrees of angle AOB? هو عايز يعرف الانجل دي in degrees. اوكي، يبقى احنا هنعمل موضوع البروبورشناليتي ده تاني. احنا عارفين ان الانجل، خلينا نفترض ان دي هي 1 وهو عايز يعرف الانجل دي، يبقى الانجل اللي هو عايزها over 360 اللي هي السنتر انجل اوف ذا سيركل دي equals. طيب هو مدينا ده كله الارك اللي هو ABC equals 8 باي over 9. احنا عايزين نصه بس اللي هو بيمثل الحتة دي. طب ليه انا اخترت نصه؟ ليه ما يكونش اكتر ولا اقل ولا كده؟ لان الانجل دي هو قايل لنا انها ايكوال للانجل دي، فما دام الاثنين انجلز دول ار ايكوال يبقى الاثنين اركس اللي هم corresponding للانجلز دول ار ايكوال برضه. طيب ففي الحالة دي هنعمل 8 باي over 9 over 2. ده الجزء الفوقاني. الجزء التحتاني بقى هيكون 2 باي في r. الr هي 1 فبقت 2 باي. طيب هنوضب الموضوع ده شوية عشان نعرف نحسبه. angle x خلينا over 360 تاني دلوقتي equals 8 باي over 9. ال 2 دي هتبقى في الدينومينيتور برضو، ودي هتبقى multiplied by العكس بتاع ده، هيبقى الريسيبريكال بتاعه 1 over 2 باي. كده هنعرف نحسبها أحسن شوية. يبقى الإكس بتاعتنا equals 80. Number 20. The table gives the atomic weight of 5 elements. What fraction of these elements has an atomic weight that is greater than 100؟ يعني احنا عندنا هنا كام element؟ عندنا 1 2 3 4 5. يبقى انهي fraction من ال 5 عندها atomic weight، اي واحد من دول اكبر من 100؟ تعالوا نبص عليهم. اول واحدة دي اقل طبعا من 100، تاني واحدة دي برضو اقل، تالت واحدة برضو اقل، رابع واحدة برضو اقل. مفيش غير دي اللي هي كسنن، هي اللي 131.3 دي اكبر من 100. يبقى only 1، يبقى 1 over 5. طيب فهي B. Thank you. احنا كده خلصنا.